بصرى الشام، 3/12/2011، تشييع الشهيد عبد الرزاق العيسى إثر إصابته في قناصة بالرأس. الله أكبر. ليش حطيتوهم من هون؟ حطوه هون، حطوه بالارض. اضرب من هون واحد. نزل من عندك. نزل. جلسة جلسة على جنب. معك يا عبيد. الله يقبلك من الشهداء يا رب. سلم على بيان يا ابو ثابت. سلم على بيان وبنت عمك مرفت. ارجع لورا، ارجع لورا، لا تيسير شوي، اطلع بس، اطلع تركيز.